والله هي الوضع لازم تيك توك خيا وانجلون شكرا صح كبدو لمس بس تعبكنا كبدو تقول لي حبايبي وغطينا صارت عارف ما قبل سحلنا بلا أبرئ أتربى بالشنا كمان هاي دبل أقول واستراري حلو ما نسمع استراري خو صار نسكت يا والله صار غلطه كلنا حديثك ولنا أبلغ كم جاء الكلام برد غير جنغن غير تذكرني وأقدر تنسل شكرا كني أنا شكر حالي فيا مسيح جينا بغضيت أنا كتواتي أنتي حتى ما يتكفتني وتتشد نكره كلنا جاكي تسد لي أنا حد مسألة خلنا روي أنا رويت مسألة ليش صحفته عايز أنا بكتب حبيبك يا رب وقع له وتزبح لنا وقع له وتزبح لنا أنتي صبر أصبح وش زمان ديرنا الشكر ده كيري معاري همه بيجوا زمان في حمد صبوت وقع ما دبر كيف وزراي صبوت الله بس يا حمد أنا عندي صريحة صبوت وي كله سألت حركتك بكلها نسألي أيها قولي قولي لي تصرحي برنامج نواويل تنقف غيرنا ببدأ من الصبح وبعدت الدماغ بالعوال العجي دماغ فرحة ما أعطل واي حجيس حد سألني يا رنم برتبي لك برغ لو ما عاد سرح هو مضوي رأيوه أبقى خلت تقلوها أنقص أبليه أنقص أبليه صلاة أجير مرحج عطا أقولها مالتي جبريل أقوي جبريل بسراتاوي زي حسبنا يفترلنا صبق أسمعنا حما أي تسمعنا جبريل أقوي أبزخون الشجر المكران زلوا سبن دحرالو لو معت بسرات الورلو بشم جبريل أقوي لو معت جبريل بسراتاوي قمش مموني وقال لو معت بزا معت زيا بسرات زفون نقبره بجبريل ملأت بسرات زفون نقبره بجبريل سلاز جبريل مدرع عندكم كانوا هذه المصرفاتنا جبريل قاضي حسبكم مختار لكم اوكي ده سلازي دقيمه انقوا عنا بال 35 بعلنا تنتنا ابصحنا از بعلنا تنت زبط فليز بالبعلنا تنت نير واو جاكيتي تاعي وطنا كارنيفال فانا توتز بسيتنا مقالك تقول لكم كان كنا إذا أراك يمكن هذا الهجدة الناس ضدنا بعلم هجدة أراك الناس ضد الناس أبز فرجة تسرحسي نسيت هجدة كتب عاتي هو عاتي الصراحة صلحنا أيجي قبل ما وصل لي قدسن زل علماون زخونك እግዚአብሔር أملاخ سلا كل نجار تمسكن نسلا زمعت زياء ناي زمعت زياء سب بالكاني تمسكن أبدا ساعات زي أخو فيلي بون كفلح ناي جبريل سلز جبر كان منظم حواتي تمسكن أبسمايات تنبر أبونا سمكاي قدس منقص خاتمسا فقط كمت أبسماياتكم أونا مدري يكون ناي عدة نجيرنا لو ما هبنا نحن نزبدلنا بدلهم كم زحدقنا لهم بدلنا حدقلنا كبكفو نحن ننبر فتنا يتتونا كمي منقص حيلين كبر نزل على بنات كايمو آمين أبونا زب السمايات يتقدس سمكاي تمسا منقص كويكم فقادك بكم بسماي كما أو بمدر سيساي نزل لتنهبني أدقلنا بسانو وقاينة كمدن النهاد بسلنا إتاباني إزديس فمسوط الله دنا نوبال هنو كل كسب زي أكمل قصاي لسفات لا ألم ولا ألم آمين بسلام قدس جبريل الملاك وسطنا مريم سلام لك دنقل بهناك دنقل بسكا كم إجزابيت أبو تفسي ستو مريم لتسجع أخرول لك يسوع كريستوس كم يسري لنا هاد أوينا لا ألم ولا ألم آمين أويج أور عينيك صدق يرتقى عيل دلو سيس ميك أب كتقطع كم مساحة صدق يو أب حجر مسيح قديم مساحة thank you واو أمبلا وي ما تقال شكوار
هذا اللي خزعل زبوني سقيت بلعني قلت فاتوت قط أنا قصة كوينة دايت تكبر دايت يكبر كلي يكبر أقول قلت بالكو سواء صوته كمان صار إلى عاصر أنا شاينا وعي غير له معك تيكم عربي تشكر واي أسمك أمازيون كم تيكي ورفتو تايت أسمي مزيد قاعد أمرعب علي أنا تسمري كلام كبري شنو قلت عدنا هنا نبز زناي كامبالك اسمي سكي ما طبعا المسح أبي أفرح من الأخت بس إحنا ذكر هذا سواء له أبا حنجر تفاقو أبا حنجر قلت بس حقو سيلو من السنة متوايو يا لما صار استهيل أنيسة دايت كبركم ولا كبركم مش تدك أسكرهم في الكلامين شياسيد أتبربرنا التركي المحجر أخون وين ستي تبيل كايو بريء دي تاكس يا بقى قرأ عينك توصل بحثيروس دي بحرق إذا جفلنا ما تبين توصل قد اليوم التقل من التبل أخو أفر أتاني وين قزر الشفا نتبع عينك نقول زرع شكر قال لي خنك أقدم قلنا قال لي كنت قايو أنا كنت قال لي قايو قايو أبو حيم ولا زنقنا أبز جزنا تسعيل حبت بلنا خديت كيف ذاك يا بني لحد كابت قراي قدم قدم كابت قراي خصيات صدق كابت قراي نعديس أبات صدق خب عديس أبا خاني نبزمت زناتيس أول حمد لله نمسي ذاك أنا أبو حيم ما هندم ستروكتيم كروجيرو أجي أتقايو أتم دوجي خنا قال لكم تقايو أدنى أو كده كمان سيف ساعات أتسألوا ندو أتازودي تسألت بالكناعي ولا جاكيتين نوي مونيتك تصدقني كما يكون ناس أبزت غير كون نير كده سو أي كاب قلنا دافر تقفت بالتقوين سبعتي كمان يشوفر و فريد أنت حنيني أنا أنت هم أنا هو وهذا الرياضي أنا ما ماسك أنا غني أديتهم دقيقكم ولا أفتستاني متقصكم ليه تقصم أو زغل تقص نفس أو تقصم أجر مكب قد حق سزز بنا حريدة طيب وتأمر كذا ما هذا كيف ما نقولكم بقى أتري ود أنت مني همزيل سنة همزيل ليه تدور القوة كفتي لما نتم هزبس كفت برقص يعني قرب النير بتشن أنا أجربيجان ده ولا أجربيجان غيري سيحقو قال ملا بقى أبي إرترا مع تحجي برهو تسفى جزا مسرح كجماري مع كل نقير نحزن أي حسبون بالحج كل بقى تسفى له وحج جزا تصرح تدريس حاجة تصرح تخلف مالتي
قانون حجس بهم إيو قبض بالنيرو مس أمريكا هذا على أنا قدرنا نلقي سلنا درو سمسترينا قبضتني هذا أصلا أصبح نقول ما يجرب بس هزبهم سبعوه بعد لو تقدرت له حقوسي ده بقى خف بدي أقبلكم بعشر دقيقة ساعات بدنا نعلينا كلنا قيرنا خمس بالنيرو قبلوا معنا تغيير تزارب خمس كريت وقادرات يبقى أصلا خمس كل أردين شو تردين ردعني خزارب كل ليس كل صلاة يردوني دقيم كم السمع خايد ترتاك برعود يبان عليه منع بدأنا فاك أبنايا كنت بقى أخليكم كنت صبوا غدا تسلا كولو إيه كان كبدها من مملأة حسنة مثلا غاية بلو تس بدك أعطيكم تقارب أنت سارة حبش شاب دبي دلقي أنت وين ما تبغى أفعل لازم تقوم أما سأقول لي تقول علي هذا ما يتحقق بتقرأ أبي دلو هذه أفعل بعد حسيرة مجمرة في هفتم أب تيك توك ما تعرف حسرت هفتم ديك تصبحوا هذا صنحتني أنا هي بيت صنحكم ميزان لا على الساد صنحتني زي أسرار الحبشة تبع أو هياتنا حر الأنس ومين حبيبكم تبتقر يا باح وصلت لك عضيت ما تبكي سألها ما بصيت تقر معاذي كفو غير كده اللقي كنت حرق أيام الكباس تقبل اللقصة دي سرعة أسكرين صاص بس دك أنا أذكر رأيها لا الريع أنت قديش تقول زيادة تبلي ركب من كمان أخذ عن زيادة أول تكبت أولد كمان أولد أنا حفيرة بنا ما ذاك إنكار هلا ذا نجيك أمر بسلس see why my goodness إذا بأول لنقرأت أني صار لها بشا دبي هجي يالو ينبركوس أي شفالو مجمرة زا دبي يالو زنافيت ليه بوچناتشو أني تنش دبي يالو زامي كموت إثيوبيا بوزاد اللون قن مافيا غانجستر ليه بوچان سرقو ميستدادرو ولو غانجستر لو ذاك سرقو بانك سيرو ورك سرقو أبتو هذا محارو بونس عند إثيوبيا زي تيك توك لاي أكثر كبرنات بتلي بوندشو لكن ده سيت وريس تعمل على ستولو እንዴት እንደምትዘገንኑ ህዝብ ያይና ማጥሉ በሚረባ በማይረባ ስለዚህ እቺ ሳራ አልሀበሻ ምትባል በጣም ነው ያፈርኩ በሷ በጣም በቃ እኔ ሰጥቻት የቆየሁ ለበልና ዛዱባይ ልዝናና ሄጄ ነበርኩሽ በጣም በደንብ በዛ ቤቷ ሲል አጠገብ የቤቷ አጠገብ ነበረ የሆቴል እኔ እና አቴ መስማዕ ሙለ ፋሽን ነይርኩም እዚኡ
ጠብቂያት የቆየሁና ሂጄ ነበርኩ። በጣም በደንብ ተቀበለች። ሰልፈል ግሊ በብሬ ነው ግን እዛ የእሷ ምግብ ቤት የምታያቸው ስነ ስርዓት ያላቸው ምናምን እንዴት ሲሉ ስትገባ እዛ ምግብ ቤት አሁን ይሄ ሁሉ ሀብት ይዛ ከነ ነጭ ቅማል እዚህ ስትዝረከረክ ነጭ ቅማል ስትበላ ብዙ የትግራይ ህዝብ እኮ ተርቧል። ብዙ የትግራይ ህዝብ በራብ ተጥሎ እያለ የሚበላው ምግብ አጥቶ እያለስ አንቺ ሀብታም ሆነሽ ትግራዋይት ሆነሽ ሀብታም ሆነሽ ለነጭ ገማል ወሬ አፍሽ ለምን አትዘጊ? በአፍሽ አይተወርቅን ኤድሳሉ ምናምን ብለሽ ልትናገሪ አንቺ እካት ብድብድ። በጣም ነው ያፈርኩ። ህዝብሽ የትግራይ ህዝብ በራብ ሞቶ እያለስ ለሄለን 10 አንበሳ። በጣም አዘንኩብሽ። በቃ ድሮ ሳቅሽ ዘናጥ፣ አሁን ሳቅሽ ግን በቃ የኤድስ ታፔላ የጥርስ መፋቂያ እንጨት ነው የመሰልሽ። ሳራ ለሀበሻ ሂጂ አው አሳዳቢ አዋረድሽን እንደ ትግርኛ አሳመምሽ። አሁን ህብር ተሐወርኪ دينس خامم سال بهالزج وين تم تقارو يحرقك اللي تقارو لا حيما غيتخون فاميليات لهم عدتوا ما شرط صدوا تذكروا ده غيتعنا يكون فاني ما خبل على سنان تحته اما سنة حجمة ساسا حيش كماغي ساسا حيش اخي سبسي بقدميك اغيت مرمت عليك كم سناتك مسطاطم صقومات قاي مسطاطم صقومات تبار مسطم يا ولداتك صراحة أرحبشة أيضا تقارن صقوم لكم تقراوناتكم رسيعكم لحس تبلو من الزمان محارو أما يجرشها عم جاقرهم من الزمان أما حارت نغير بك أما هو يصاب مسكولها عجل هذه أنت باب صارتك يا رمى بعد إيا داب تقرنك صفوفاتنا زي إرتراين ده وبي وصلنا نبقى سينا مهم زنايزية ما يراه وا ስንት ሰው ብዙ መከራ ያለው ሲ በቃ አንበሳ እየላክ መሰለ ኢትዮጵያውያን ሁላችሁ አይደላችሁ ግን በተለይ እዚህ ቲክቶክ የምትሳተፉ ኢትዮጵያውያን ወንዶች ሴቶች ልክስክስ ምድረ ልክስክስ ከሴቶች ቆና የሌላቸው ሄዱ በድረቶች ወንድስ ቆፍጠን ብሎ ወንድ እንደሆነ ነው እንጂ የት አለ ስለ ፋና ታስቡ ፋና እናትሉ ዘረፈና ፊት ታሪክ ያላችሁ በቃ ታሪክ ያላችሁ ሁላችሁ በጣም ነው ያዘንኩ። እኔ አዝኛለሁ በእናንተ ወንዶች እከክ ምትረክ እነዚህ ሰው ሲሰደብ ምታመሳስሉ ምታቀሳስሩ ነው የሚባለው። ምታቀሳስሩ ሁላቸው ወንድ ሴት ምታቀሳስር አላየሁም። በኢትዮጵያ አክቲቪስቶች ሁሉም የሚያቀሳስሩ ወንዶች ዘነዘና የሌላቸው ቁላቸው የተበጠሰ ብልብሎች በስመ አብ ብዙ የሚያሳስባችሁ ብዙ ተስማምታችሁ ልታረጉት የምትችሉ ብዙ ነገር እያለች እዚህ በሚረባና በማይረባ ቪዲዮ አለ፣ መስረጃ አለ፣ እንትን አለ፣ ምን አለ ለሰው መስረጃ ህዝብ ላይ ለመዋረድ ለሰው መስረጃ ከምትይዙ ለእግዚአብሔር መስረጃ ብታቆርቡ ይሻላችሁ ነበር። አሁን እዚህ አሳራ ጸለያው ጸለያው ሞት ቡነ ትግራዊት ስለዝሆን ክሲ እሕና ቢልክኒ ከዋርዱ ከለው ዘሬል ከደሉ ወጭሪ ቀርቃ ሰራ ሐበሻ ቀርቃ መራ ብድልት አዋረድክና
أواريت كنا زيادة شيء ما سرقة ذكرتك ليه بس صح كلنا هزبوهم مرقم عديتها بتقرأي 5 دقائق والوقت ده لا ترقية ده ما قد خنقل انت مسي كله هو كفت وانا حوالي كفت ادي انا رقم نوع عديتها بتقرأي رقي مناخين سنت امين كان عصرتم بس ناتشي كمان عصرتم بس ناتشي كمان عصرتم بس زبوطة يكون راي تمسي نورمال كما يدي يعمل راي تمسي زبوطة يكون النعيش بس أتشوفون يتصير حلي إطراوية بعل موسي زوال دبحر له بعل مولر فاشن عبيتها هفتامات إطراوية له كما يزول حرايت لك أسمرا سمي منافت قزاء وسيدومني سمي منافت قزاء وسيدومني بعل مولر وسيدومني منافت قزاء سيد بقى فديك موت لكن عادي لو قال قلمني تجزأهم حجز ياسين أب حزب تقرأي قلت حزب معاد أبي خلصي نزيا 7 أيام سمعتي عبد الله روينا مقابر كي تخفلي لا أب عطرة قبرته لأني حصوت سب حضرنا مطر كتفرس كم زي لا حمغشتنا 7 أيام حزاب زنتي عنا برد نعاس بوشتس إحنياتا كم تحمل كيراتا تدور كنا هدبها هافتامسي وجاموتي قال ملي صاروا ولا سرقة كده وين تركر دخوس معي وعسرت النصاص الليلة بس سيدان أسمعتها ولا سيدان لا مستدي تقرأي تبكر مكة سارة على حبشة بس حزب تقرأي تأمي كله حزب تقرأي عديتها تقرأي تأمي كله أعطي زوها فتنا يتقارو لتقرأي تقولنهم مثلا لو خصص حصوت فققر أجي سبسي كده فيناكي كم حتى مثلا زنا بزدلا كلن مسمار قدلين أبز دمس كله صلولي إذا سبوت هيكون سبسي ميزان كل عليناكي حتى واس أصلا حيش كذا أخبر كذا وكركح قماز كتكفل عفنك حجي لحبشة خدام جلسي بيجي تقول نيجي هو سريع القطري أبا أقل سريع القطر زناي ده يمثل كله مسكعجي أبقرات ما شاء الله قالوا خيبلوا علكا سسا ما شاء الله خيبلوا علكا ينوم تقبروا فورما مسيلك ميداف أنا مسيلك معارضة ميداف أنا مسيلك أوريك أمامي نسمع عني هو حاورك نانشو على الدفلتي مستقبل تقرأيب لك كله خال القسي قد فيدنا حجمات صوت قيام ما وقخل لهم كعشو حد قوروا حسب مسترخبت خم دافات انتم ممرسة تمثل وسلازة حبيب مخايط واني ما يقرب بيت السبات لهم وسدوا عم برحجوكا خندينا يجنزب كهيبا كله أبزبن بساطة هيبا ودي أكل صرفوا عم بساط هو من غير صرفوا عم بساط هو من غير صرفوا سلازة حجي مستا حزب تقرأي وردك مستا ديتك تقرأي وردك معري
بسمية بس كنت حق عبد باي ده لا شرمتها لا شرمت كنا نعطيها كل نجا على زرعة إذا كمان بدنا دبي مينارو هلو سيكو هانش أمم واشت أنا مطلع أمم مدرك اللي ولي لك اللي ولي فين درها من درها يا هلو وأنا إفراينا كنا ننظرنا نتا إفراينا أنا تلوهن كأنا اللي ولت بهذا غير أنا مزعمنا دينا دبي مينارو هلو يتبعوان كن أمم ماتشو يشطنوا مينار هكذا ويه أمم شطوا كعرب منابل تنش بريزة تنش سوق يكفتالو كأجر بيت بارا وندي أنا طال أنا وش هذا دبي متنور هون شربت أنا شيز شربت عليه دي ባለትዳር ሆኛ አውቀዋለሁ እዛ እንዴት እንደሆነ እግራቸው እንደዚህ ነው የሚያደርጉ ቁጭ ብለሽ ከባልሽ ጋር ፋይፍተራ አምስተራ እንደዚህ መድረብ ብስብስ ሸርሙጦች በእናንተ ተበጥብጦ ሊሞት ህዝብ እዚህ ስለዚህ ዱባይ የሚኖሩ ሁሉ ተባብረው ሌቦች አሉ እዛ ተባብረው የሚሰርቁ ባንክ የሚሰርቁ ሱቅ የሚሰርቁ መደበቂያ ቤት ደግሞ አላቸው ሁሌ አስታውሰዋለሁ መደበቂያ ቤት ደግሞ ዱባይ ሸርሙጣ ካልሻት ስድብ አይመስላትም ስራዬ ነው ትልሻለች ስለዚህ ዱባይ ላይ ሸርሙጣ ስድብ አይደለም حسن لغدي تنتظر إيه حسن هذا اللغة عبدو هذا اللغة لا شربتا لندولع شربتا للكذا يتحرقنا وصراحة لما منو عندك يصير معنا مش الشعوب ساكي احنا كان قدام كورم اجي عبدو باي شربتا قبل الناقصي اي حركة انتنا عبدو باي ده وزد لهم كي يتحرقوا شربتا نبلعه بعد كده صريحة تبلع عبد باي سيلا sorry to say that this is facty اجيب بزي شرمطة بيبلا مدرس شرمطة دبي يالي يتبع هزب تبطبطو ليموت ሸርሙጣ ደግሞ እፍረት የላትም ስለምትሸረም ገላዋ ሽጣ ከ10 ከ20 ሺህ ወንዶች ገላዋ ሽጣ ስለምትኖር ዱባይ ላይ የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ጥቂት ናቸው በስራ ዓለም ላይ ተሳትፈው ስራ የሚሰሩ ጥቂት ወንዶቹ ከሀገር ቤት እያመጡ ምስኪን ህዝብ እየጨረሱ እዛ ምስኪን ህዝብ ወደ በረሃ እየሸጡ ወንድማቸው ራሳቸው እየሸጡ ራሳችሁ እየበላችሁ ወንድማሞቻችሁ እህቶቻችሁ ከገጠር እያመጣችሁ የምትበሉት ዱባይ ያላችሁ ሸርሙጣ ሴቶችና ወንዶች ናቸው። የሎካል እንጨት እየገባሽ ሎካል ቢሆን ባለሽ የሎካል ሎካል ዱባዮቹ